ما يعني كيف هيك وصل لهي الايميل وكيف وصل للمعلومات؟ ايميل منو؟ معلومات منو؟ هكر؟ تغليظ شباب. انفضحنا؟ تغليظ. كنت مع شخص ما بعرف شو قصته، طلع كل CV تبعي. تبعك؟ طلع ال CV، كل شيء، طلع كل شيء، اسمي الحقيقي وايميلي وما بعرف شو، وما صار لي دقيقة معه. ليش اسمك الحقيقي شو؟ مش أورهان؟ مش أورهان، لا. لا مش اورهان، اسمي اسمي الفني. شو اسمك الحقيقي؟ يعني انا لو بدي احكي اسمي الحقيقي كنت حطيت. طيب ما هو طلعه يعني خلص. خلص انسى. ولا ما بدك تقول؟ وقال كل شيء قدام روح على اليوتيوب اكتبي اورهان جان قناة المشهد بيطلع لك اسم الحقيقي. طب ليش عندي عم يكتبوه؟ خلص لا مبين عليه. أورهان شو عم بيصير؟ شو عم بيصير أورهان؟ رجل طيب ومحترم ومبين عليه انسان فاعل خير، يعني مش للشر. يعني أنا في كتير ناس بيستخدموا هيك شغلات للشر، بس مبين عليه بيستخدموا للخير الزلمه، الله يوفقه. اكيد اكيد اكيد. ليش ايميلك يعني حنان؟ نعم. ايميلك فيه حنان؟ ها؟ ايميلك Gmail. نعم. باسمك هذا او باسم اخر؟ كيف يعني؟ يعني اللي فيه ال H حنان او ايميلي هذا. تاعك. ايميلك. OK. حبيبتي يعني ال CVs الخاصة بيك اللي ترسلها يعني. اسمي يعني اسمي الحقيقي، بس كيف عرفت؟ هيك من الله. شو بتعرف عني؟ ها؟ شو بتعرف عني كمان؟ بعرف انك ترسل CVs كثير، سيرة ذاتية. شلون يعني؟ انت بدك تشتغل مع شركات في الخليج او صح. ان شاء الله يقبلوك ان شاء الله. انا دعمتك حاليا في حسابك، OK؟ انت هاكر يعني؟ لا ماني هاكر. والله يعني انا مش فاهم حاجة يا جماعة. حبيبي يا اسماعيل انا ضفتك. OK. ولا ريتا هي فاهمة هي. انا ضفتك اسماعيل و مش عارف يحكي. اول مرة بحياتي واحد بيقول اسمي الحقيقي، بتعرف ولا لا؟ اول مرة بحياته والله، صار لي يعني انا غير اهلي ما بيعرف. فضحك هلا على التيك توك. لا انا مش فضيح، انا كان عندي برنامج تلفزيوني من يومين، لقاء تلفزيوني، حكيت عادي قلت لهم اسمي هيك هيك. بالنهاية هذا اسمي الحقيقي ما بعتز فيه طبعا، بس ولكن هذا اسمي الفني تبعي اورهان جان. شرفنا فيك حبيبي يا اسماعيل، والله تشرفت فيك كثير. انا لك من الجزائر في دبي ان شاء الله. تسلم لي يا رب، تسلم تسلم يا رب. هيك رتب لنا شوية امور بالشركات خلي يطلبوني. لا رتبتك رتبتك يا حبيبي يا اسماعيل، تشرفت فيك والله. بس يعني اعطيك نصيحة، يعني ضيف رقمك. OK؟ اضيف رقمي؟ اضيف رقمك في حساباتك. ايه من عيوني. OK. على راسي والله، تحياتي. الله معك. الله يسلمك.